بس. انت تجاوزت حدودك، حاجتك. من اليوم طريقنا ما له نفس الطريق. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.